السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی يفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ رشتوں کی جو بندش ہے اس کی پہچان کیسے اور اس کا علاج کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اکثر لوگوں سے یہ سنا گیا ہے کہ رشتے تو آسمانوں پر ہی بنتے ہیں، جوڑے تو آسمانوں پر ہی بنتے ہیں۔ دوستو یہ بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ جو جادو ہے، حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ عربوں نے جادو کا نام سحر اس لیے رکھا کہ وہ ہر اصل چیز کو اس کی شکل و صورت سے بدل دیتا ہے، یعنی جو ٹھیک ہو اس کو اپنے رستے سے، اپنے ٹریک سے اتار دیتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی ہے کہ جو شادی کے جوڑے بنے ہوتے ہیں، رشتے بنے ہوتے ہیں، ان کو توڑنے کے لیے، ان کو روکنے کے لیے یہ جادو کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ جادو رک جاتا ہے۔ اور جب وہ رشتہ آپس میں طے کرتے ہیں، رشتے کے بارے میں کوئی بات کرتے ہیں، تو وہ جادوگر جو ہوتا ہے وہ مختلف جس لڑکی پر جادو کرنا ہوتا ہے، یہ لڑکی خوبصورت بھی ہوگی، جہیز کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، تعلیم کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، لیکن جادوگر جس نے جادو کروانا ہوتا ہے وہ جادوگر کے پاس جاتا ہے، تو جادوگر اس کو اس کے بال، اس کے ناخن یا اس کا کوئی کپڑا جو اس کے جسم پر استعمال ہوا ہو وہ منگواتا ہے، اور اس کا نام، اس کی والدہ کا نام منگواتا ہے، اس پر جادو کرتا ہے۔ اگر ایسے وہ نہ بھی مل سکے، نہ پہنچ سکے اس تک، تو یہ جنات کو جادوگر بھیجتا ہے۔ وہ جنات اکثر ایسی چیزیں لے جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ نے الماری کے اندر نئے کپڑے ہی رکھے ہیں، وہ کہیں پر کوئی بلیڈ لگا ہوا آپ کو محسوس ہوگا، کوئی کینچی لگی ہوئی محسوس ہوگی، بعض دفعہ رات کو سوتے میں بال کٹ جاتے ہیں، ناخن کٹ جاتے ہیں، محسوس ہی نہیں ہوتا۔ یہ دوستو جادو کی نشانی ہے کہ آپ کے اوپر جادو کی نشانی لگا ہے۔ آپ کو اگر خدا نخواستہ ایسا کوئی پرابلم آئے، مسئلہ آئے، تو فوراً ہی اس کا تدارک کریں، اور یہ عمل جو ہے، یہ دم جو ہے، یہ وظیفہ جو ہے آپ کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ یہ لڑکی جس کی بندش ہے، یہ لڑکا جس کی بندش ہے، اس کے اکثر سر میں درد رہتا ہے، معدے میں، اسٹامک میں پین رہتی ہے، درد رہتی ہے، کمر میں نچلے حصے میں بہت زیادہ شدید درد رہتی ہے۔ اور یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض دفعہ جن جو ہوتا ہے اس کے جسم کے اندر داخل ہو جاتا ہے، جب کوئی اس کا رشتہ دیکھنے آتا ہے تو وہ اس کا چہرہ بدصورت کر کے دکھا دیتا ہے، یا ان کے دل میں وسوسے ڈالنا شروع کر دیتا ہے۔ یا اگر لڑکی کی یا لڑکے کی شادی منگنی ہوئی ہے تو وہ منگیتر جو ہے، اس کی منگیتر جو ہے، یا لڑکا ہے یا لڑکی جو بھی ہے، وہ اس کو بدصورت کر کے دکھاتا ہے، خواب میں بڑے عجیب و غریب خواب دکھاتا ہے، اور ڈراؤنے خواب ہفتے کے اندر دو دو تین تین دفعہ، چار چار دفعہ آتے ہیں۔ اس قسم کا اگر سلسلہ چل رہا ہے تو یہ آپ سمجھ لیں کہ اس کی رشتے کی بندش ہے۔ رشتہ جب وہ کرنے آئیں گے تو اس کو مختلف ہیلے بہانوں سے اس کے اندر جنات، جادوگر ایسے ایسے وسوسے ڈال دیتے ہیں کہ وہ متنفر ہو کر چلے جاتے ہیں، اور یہ جس کی بندش کی ہوتی ہے اس کو عصر کے وقت بندش محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور رات گئے تک اس کو سینے میں گھٹن اور سانس کی تنگی محسوس ہوتی ہے، اور جب وہ رشتہ دیکھنے والے آتے ہیں تو وہ بھی ایسے ہی محسوس کرتے ہیں جیسے کسی جیل میں پھنس گئے ہوں۔ یہاں پر آپ اس کو گھٹن محسوس ہوگی، سانس کی تنگی محسوس ہونے لگی، اس لیے وہ وہاں سے اٹھ کر جانے کی کوشش کریں گے کہ کہاں آپ آ کر پھنس گئے ہیں۔ یہ ایسے فیلنگ، ایسی محسوسات جب ہوں گے تو رشتے کی بندش ہے۔ دوستو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس گھر سے، اس کمرے سے تمام تصاویر، تمام کھلونے آپ نے اٹھا دینے ہیں، نماز 5 وقت پڑھنی ہے، باوضو رہنا ہے، صبح شام کے اذکار روٹین میں کرنے ہیں، اور یہ دم آپ خود بھی کر سکتے ہیں، اور میرا دم آپ سن کر آپ نے پانی قریب رکھ لینا ہے، اس کے اوپر آپ نے بعد میں پھونک مار لینی ہے، خود بھی استعمال کرنا ہے، چہرے کے اوپر بھی لگانا ہے جس کی بندش ہے، اور جب وہ رشتے والے آئیں تو ان کو بھی آپ نے یہ کسی طرح پلا دینا ہے، کسی بھی چیز کے اندر، ٹھنڈی ہو، گرم ہو، بے شک جس قسم کی بھی ہو، آپ نے اس کے اندر ڈال کے ان کو بھی پلانا ہے۔ انشاءاللہ رشتے کی بندش بھی خدا ہوگی، اور اچھا رشتہ، معقول رشتہ، ریزنیبل رشتہ آپ کو مل جائے گا۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما هو ذا الذي يشفع إنه إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع إنه إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء والذي يسبحكم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء والذي يسبحكم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر فلا يفلح الساحر حيث أتى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر فلا يفلح الساحر حيث أتى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر فلا يفلح الساحر حيث أتى.
بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.